دلوعتي خاصمتها صالحتها لما بكت وتوسدت أحضاني ألقت علي القبض مشتاقا لها فتحولت عصبيتي لحناني. إن الرجال فوارس لكنما لا سلطة تعلو على النسوان. عدنا نشاكس بعضنا حتى الصباح عاد المزاح والمزاج كما يجب. خطفت بمكر هاتفي قفزت لصدري بدأ الحساب والتحري. يا محب من هذه صاحبتها؟ كم نمرة ألغيتها؟ كم حلوة لغيابنا غازلتها؟ هيا اعترف يا حضرة السلطان. أعد كم أقول كم فلأعترف مجموعة وتجمعوا في واحد. فلأعترف مجموعة وتجمعوا في واحد. هي أنت يا دلوعتي طيوبتي محبوبتي المتوقدة المتجددة المتفردة. فتى صافحت وجناتنا وتهامست أنفاسنا. اشهد لنا يا حبنا هي أو أنا لا لن نضيع في الخصام ثواني.